السلام عليكم، معاكم محمد خيال ودرس جديد من دروس برنامج الانديزاين. في درس النهاردة ما زلنا مكملين عن التعامل مع الصور. زي ما قلنا، لو رحنا لقائمة فايل وعملت بليس، اقدر ان انا اجيب اي صورة انا محتاجها وادخلها داخل البرنامج. اختار صورة وليكن زي الصورة دي واقول له اوبن، وكل ما عليك زي ما قلت ان انا اعمل كليك ودراج، اسحب كده وابتدي احط الصورة بتاعتي. ولكن زي ما قلنا السحبة دي هو بيسحب نسبة وتناسب حسب الصورة اللي هتجيلي. الصورة اللي انا اخترتها لو تلاحظوا كانت بالعرض، فبالتالي انا كل ما بكبر، انا عايز مثلا انزل لتحت خالص بيكبر في العرض زي ما انتم شايفين. طيب افرض انا عايز اكبر كده لحد هنا، اقف لحد الهامش ده وابتدي انزل انا لتحت، يبقى اضغط على مفتاح شيفت عشان يخلي لي الفريم اللي انا بفتحه ده بشكل حر. انا هنا ما بتأيدش بحجم الصورة اللي جاية، فانا هفتحه لحد هنا كده واسيب ايدي، هلاقيه جاب لي الصورة بالمنظر ده. ولكن طبعا عندي فوق مساحات فاضية وتحت مساحات فاضية. ليه؟ لان هي الصورة اساسا ده المقاس بتاعها بالمنظر ده. طيب خليني اعمل تراجع كنترول زد وارجع تاني. انا مش هفتح فريم، انا بس هعمل كده وهفتح فريم على قدها واسيب الصورة بالمنظر ده. طيب جات لي كده الصورة بالمنظر ده. فرضا ان انا عايز اكبر الصورة دي على قد الصفحة كلها، وليكن دي صورة غلاف عندي، غلاف مجلة، غلاف كتاب، ايا كان. طبعا زي ما قلنا ان انا هعملها غلاف، فهكبرها كده للاخر واجي اكبر الفريم للاخر كده بالظبط زي ما انتم شايفين، فاصبح ان الفريم عندي اهو، ولكن الصورة ما زالت جوه. انا عايز اكبر الصورة بالظبط على قد الفريم عشان يبقى شكل الغلاف متناسب. في الحالة دي قالك في عندك امر مهم جدا في قائمة اوبجكت اسمه فيتنج. لو فتحت هلاقي عندي بعض الاوامر الخاصة بالفيتنج. زي ايه الاوامر دي؟ خلينا نمسكها حاجة حاجة. اول امر عندي اسمه فيل فريم بروبوشنالي. معناها ايه؟ معناه ان انا بقول له املأ لي الاطار بالتناسب، يعني ملء الاطار بالتناسب. يعني ايه برضو الكلام ده؟ يعني بقول له املأ لي الصورة اللي عندي دي على قد الاطار اللي انا فاتحه ورا ده، ولكن بالتناسب. يعني ايه بالتناسب؟ يعني حافظ على ابعاد الصورة، ما تبوظش الصورة وما تعملهاش ستريتش. لو جيت اخترته كده لقيت ان هو فعلا كبر لي الصورة زي ما انتم شايفين على قد ايه؟ على قد الاطار بتاعي اللي انا كنت فاتحه، ولكن هو ما مطش الصورة ولا عمل لها ستريتش. طب فين بقية الصورة؟ زي ما قلنا لو جيت على الايد هنا كده وجيت تخرت هلاقي ان بقية الصورة عندي اهو. والدليل ايه؟ الدليل ان شايفين الاطار البني اللي ورا ده، كل ده حجم الصورة لسه هو معايا شمال ويمين، اقدر اتحرك. شايفينها؟ اصبح ان هو هنا كبر الصورة على قد الاطار بالتناسب من غير ما يبوظ لي ابعاد الصورة. فبالتالي الزيادات وداها فين؟ الزيادات وداها خارج الفريم. فبالتالي انا اقدر اتحرك كده بقى واشوف انا عايز انهي جزء بالظبط من الصورة. لو تلاحظوا وانا بتحرك كده الصورة ممكن تطلع وتنزل مني بالمنظر ده، فهتجيب لي مساحات بيضة. طب اعمل ايه عشان اتحكم في الموضوع ده؟ اضغط على مفتاح شيفت من الكيبورد وابتدي تتحرك شمال ويمين، فتضمن ان الصورة بتاعتك مش هتطلع فوق ولا هتنزل تحت، هتتحرك بس شمال ويمين. وشوف انت عايز تقف على اي جزء في الصورة، وليكن انا عايز اظهر بس الجزء ده كده، بحيث ان انا استغل الجزء الغامق ده واكتب فيه كتابة معينة، اسم غلاف، اسم حاجة، ايا كان الموضوع. او ان انا اجيب الصورة دي هنا كده واتكلم بالمنظر ده كده. طب جميل، ده اول امر اللي هو ايه في قائمة اوبجكت فيتنج في الفريم بروبوشنالي. طيب انا ما عنديش حاجة تانية اقدر ان انا اتعامل مع الاوامر دي بسرعة بدل ما اروح لقائمة اوبجكت؟ قال لك انت ممكن كليك يمين على الصورة هتلاقي نفس الامر اللي هو اسمه فيتنج، وعندك نفس الاوامر موجودة هنا اهي. طيب ده اول امر. تاني امر، طبعا انا محتاج منك ان انت تحفظ الاختصارات لانها مهمة جدا. اختصار فيل فريم بروبوشنالي هو الت مع الشيفت مع الكنترول زائد سي، هيديك الاختصار اللي احنا اتكلمنا فيه. طيب تاني امر عندي اللي هو فيت كونتنت بروبوشنالي. يعني ايه كونتنت؟ اللي هو المحتوى. المحتوى يقصده اللي هو الصورة، فبيقول لك الصورة اللي عندي دي املالي المحتوى بشكل متناسب مع الفريم. يعني انا الاول انا كنت بعمل ايه؟ انا كنت بملى الصورة على قد الفريم. دلوقتي لا، انا هملى المحتوى على شكل على قد الفريم، العكس. فلو جيت اخترت كده لقيته عمل ايه؟ ملالي الصورة بشكل مناسب. هو ما عملش ستريتش للصوره، ولكن هي ده شكل الصوره المناسب. هي الصوره كده جايه بالعرض كده، فبالتالي هو مرضاش او ما قدرش ان هو يملى الفراغات اللي عندي. انا عندي هنا فراغ ابيض وفراغ ابيض، لان لو ملاها هتعمل ستريتش معاها للصوره. فهو ده الوضع المناسب بالنسبه للصوره، بيقول لك هو ده اللي انت اختاره لي حسب الامر اللي انت اخترته. طيب تاني حاجه كليك يمين، خليني ارجع بس كنترول زد ارجع للوضع الطبيعي. كليك يمين فيتنج
عندي بعد كده في حاجه اسمها fit frame to content، برضه احفظ الاختصارات Alt Control C. ده معناه ان هو هيعمل لي اطار مناسب للمحتوى. يعني ايه؟ لو جيت ضغطت عليه كده، هو دلوقتي عمل ايه؟ الاطار اللي كان بره الطويل اللي عندي، مش كان عندي اطار لحد هنا واصل للاخر اهو زي ما انتم شايفينه، عمل ايه؟ قلل الاطار ده كله. كان عندي برضو الاطار فوق اهو موجود، وعندي الاطار هنا في العرض، والاطار هنا في اليمين. عمل ايه هو في كل ده؟ شال لك كل ده. بمعنى ايه؟ حجم الاطار على قد الصوره بالظبط. بالظبط، بدل ما انا كنت اجي اعمل بايدي كده، بصوا، واعمل بايدي كده، واعمل بايدي كده، لا هو وفر عليا كل ده. خليني ارجع كنترول زد، يبقى انا كده فيتنج، قلت له فيت فريم تو كونتنت، قام جاي عامل ايه؟ قفل لك او حجم لك الاطار على قد الصوره بالظبط. فالامر ده معناه ايه؟ ان بقول له صغر الفريم على قد الصوره بتاعتي بالظبط. طيب خليني ارجع تاني كنترول زد او كوماند زد، ونروح للامر اللي بعده، كليك يمين، فيتنج. عندي امر اسمه فيت كونتنت تو فريم، اظن العكس بالظبط، ان انا بقول له املالي المحتوى على قد الفريم، ما تشغلش بالك بقى بالطول ولا بالارتفاع ولا بالعرض ولا بالنسبه والتناسب. انا كل اللي عايزه منك ان انت تملالي الصوره دي على قد الفريم اللي انا فاتحه. تعال نختاره، لقيته عمل كده بالظبط، ملا الصوره. لو جيت كده مسكت كده، او جيت مسكت الدايره اللي بتظهر لي هنا، الصوره بالظبط على قد الفريم اهو، مفيش اي زيادات خارجيه. ولكن ايه اللي حصل؟ طبعا الصوره كانت عندي اساسا بالعرض، وهو ملاها على فريم بالطول، فحصل الاستريتش اللي انتم شايفينه ده، اللي احنا بنقول عليه بلاش منه دايما، ان هو مط الصوره بالمنظر ده. طبعا شكلها سيء. في صور هتمشي معاك مفيش مشكله، ولكن في صور هتبان ان هي ممطوطه قوي، زي صور الاشكال والحيوانات، صور الاشخاص، هيبان جدا ان في مط حصل في الصوره. طيب خلينا نراجع بسرعه الدرس اللي فات. واخدين بالكم الحركه اللي حصلت دي؟ ما جيت كبرت الصوره فيها بكسله ازاي؟ ليه؟ مع ان الصوره هاي ريزوليوشن. قلنا كليك يمين على الصوره وتختار ديسبلاي وتقول له هاي كواليتي. بص عدل الصوره ازاي، الصوره بقت كويسه فعلا، ورجعت الصوره بتاعتي معايا هاي ريزوليوشن. خليني ارجع تاني كنترول وزد واشوف الاختصارات دي هل هي موجوده في مكان تاني. احنا قلنا ان احنا نقدر نوصل لها من اوبجكت، فيتنج، او ان انا كليك يمين، فيتنج، والاقي كل الاختصارات دي عندي. اخر حاجه احنا ما خدناهاش اللي هي سنتر كونتنت، يعني بقول له سنتر لي المحتوى. قلنا الكونتنت يقصد بيها الصوره، اللي هو المحتوى اللي جوه الفريم، لان ممكن المحتوى اللي جوه الفريم ده مش شرط يكون صوره، ممكن يكون تكست. تمام؟ فلو جيت عملت كده، او ممكن يكون فيديو، وهنشوفها في درس الفيديو، انا ممكن اجيب ملف فيديو واحطه جوه الفريم، فممكن اقول له سنتره لي. فلو جيت عملت سنتر، جاب لي بالظبط الصوره على قد سنتر الفريم. معنى كده لو هرجع كنترول زد، لو كان الفريم عندي هنا للاخر كده، وجيت كليك يمين، فيتنج، سنتر، هلاقي سنتر لي بالظبط الصوره على قد ايه؟ على قد الفريم اللي انا فاتحه بالمنظر ده. طيب جميل. تقدر كمان توصل لكل الاوامر دي منين؟ من الشريط اللي عندي فوق هنا في الكنترول بانر، هلاقي كل الاوامر موجوده عندي زي المنظر اللي انتم شايفينه ده. ده اول امر اللي هو في الفريم، وده تاني امر في الكونتنت، وعندي هنا الفيت كونتنت والفيت فريم. فاصبح ان كل الاوامر دي تقدر توصل لها هنا. واظن كل ايقونه مبينه جدا المنظر بتاعها او الشرح بتاعها. ممكن ناس تلاقي الايقونات دي مش موجوده، والسؤال ده جاي قبل كده، لان الشاشه بتاعتك بتبقى صغيره، فممكن تلاقي كل الاوامر دي مش موجوده عندك. قلنا قبل كده انا ممكن اضغط هنا وابتدي اخفي الحاجات اللي انا ما بستخدمهاش، زي اظهر ممكن تخفيها كده وتخفي هنا كده، بحيث توسع لنفسك ظهور الايقونات. ولكن لو انت لسه مبتدئ في الانديزاين قوي، فبلاش تخفي حاجه عشان ما تبقاش عارف امتى هتظهرها وامتى هتخفيها. طب الحل ايه؟ الحل طبعا بما ان شاشتك صغيره فمش هتقدر تستخدم الايقونات اللي فوق، يبقى عندك كليك يمين وتستخدم نفس الاوامر هنا، هي بالظبط اللي موجوده عندي هنا حسب الايقونه. يعني لو جيت كده، ادي اول ايقونه اهي، تاني ايقونه، تالت ايقونه، رابع ايقونه بالمنظر ده. فتقدر انت تستخدم هنا او هنا حسب ما انت عايز. طيب جميل. تعال نكنسل كل ده، وتعالى نجيب مجموعة صور، ولكن المرة دي هنعمل لها جلب أو إدراج بطريقة مختلفة شوية داخل الإنديزاين. هنفترض إن أنا عندي زي المرة اللي فاتت قلنا فايل، بليس، وعندي مثلا شوية صور زي الصور دول. هاخد كل الصور معايا ما عدا ملف الاستريتور ده أنا مش عايزه. دول بالظبط 12 صورة. أنا هقول له أوكي، وتعالوا شوف إيه اللي هيحصل. إحنا قلنا ان انا بقدر اتحكم في الصور عن طريق الاسهم في الكيبورد، بقدر اغير ما بين الصور اللي انا عايزها. ولكن المره دي انا مش عايز كده، انا عايز افتح الصور بتاعتي بالظبط على قد الهامش اللي انا فاتحه ده، وانزل ال 12 صوره
بمقاس محدد انا هختاره دلوقتي بضغطه واحده. اعمل ده ازاي؟ قال لك تعالى ابتدي افتح هنا كتله كده بالمنظر ده، وتعالى انزل هنا كده. طيب انا باجي اعمل كده بالعرض ما بينزلش للاخر زي ما قلت، اضغط شيفت وابتدي اتحكم انت في الفريم بتاعك اللي انت بتفتحه دلوقتي. فانا ضغطت شيفت دلوقتي من الكيبورد وبالظبط عملت فريم على قد الهامش بتاعي. جميل. قال لك حلو، سيب ايدك دلوقتي من على الشيفت، وقبل ما تسيب ايدك من على الماوس اضغط على المفاتيح في الكيبورد. فتعالى كده اضغط على الاسهم في الكيبورد. فتعالى اضغط على السهم اللي فوق، لقيته عمل لي كده صفين، سهم كمان 3 صفوف، سهم كمان 4 صفوف. طب تعالى بقى على الاسهم الشمال واليمين، لو ضغطت على اليمين دلوقتي عمل لي اعمده. تعالى كمان كده عمل لي اعمده. يبقى انا عندي كام دلوقتي؟ 12 مربع قدامي اقدر انزل فيهم ال 12 صوره بتاعتي بمنتهى السرعه. لو سبت ايدي كده لقيت ال 12 صوره بالظبط نزلوا في ضغطه واحده. ولكن زي ما قلنا طبعا ال 12 صوره دول مختلفين في المقاس، في صور بالعرض زي الصوره دي، في صور بالطول زي الصوره دي، وفي صور بالعرض كويسه مناسبه شويه كده. اعمل ايه في الحاله دي؟ انا لسه طبعا عامل عليهم سيلكت كلهم، ما عملتش حاجه. روح بقى للاوامر بتاعتنا زي ما قلنا، يا اما اضغط على الايقونه بتاعتي هنا اللي هي في الفريم بروبوشنالي. لو ضغطت كده تمام كبر لي كل الصور على قد ايه؟ على قد الفريم بتاعي. خليني ارجع كنترول زد. اعتقد او اتخيل ان انت ما عندكش الايقونات دي، فكليك يمين في اي مكان فيتنج واقول له في الفريم بروبوشنالي، او زي ما قلنا احفظ الاختصارات. هضغط كده لقيت ان هو ملالي كل الصور بتاعتي بالظبط على قد الفريمات اللي انا فتحتها، 12 صوره، وكل ده حصل في ضغطه بسيطه جدا بدل ما كنت اجيب كل صوره وصوره. دلوقتي الموضوع معاك سهل، تقدر بقى تتحكم في الصور. لقيت ان صوره معمول لها ممطوطه شويه وليكن زي الصوره دي، طبعا دي ترجع بقى لعينيك ونظرك انت. مثلا لا الصوره دي كويسه، ممكن الاقي ان صوره القطه دي ممطوطه شويه. في الحاله دي تعمل ايه؟ تعالى بقى زي ما قلنا على اداه الدايركت سيلكشن تول وعلم كده. انا عندي الصوره بره اهي، تقدر ان انت تكبرها تصغرها حسب ما انت عايز. عندي صوره زي الصوره اللي تحت دي، انا بضغط بالمناسبه على مسطره او سبيس من الكيبورد وببتدي اتحرك كده فوق لتحت واسيب ايدي ارجع تاني لنفس الاداه. عندي صوره زي الصوره دي، قلنا لو جيت على الدايره الصغيره اللي عندي هنا دي وضغطت عليها واضغط على شيفت وابتدي احرك عشان احافظ على اللي ما يطلعش وينزل مني، وابتدي احرك الصوره دي، لان وارد جدا ان الصوره جايه بالمنظر ده وانا مش عايز المنظر ده، مش ده الرؤيه اللي انا عايزها. انا عايز الفيو بتاعي يبقى على شكل الشجره دي وليكن كده، ده اللي انا محتاجه. نفس الفكره هنا، انا مش عايز الصوره دي، مش عايز الصوره بالمنظر ده، انا عايز الجزء ده اللي متداري ده هنا مثلا بالمنظر ده، انا عايزها كده. طيب جميل جدا، يبقى انا كده عرفت ازاي اجيب مجموعه صور بضغطه واحده، وعرفت ازاي اعمل لها فيتنج بضغطه واحده برضو، وايه هي خصائص الفيتنج. طيب عندي حاجه تانية سريعه، تعالى برضو نمسح كل الصور دي. نفترض ان انا عندي دايره زي دي كده ورسمت الدايره دي كده، وعايز انزل في الدايره دي صوره. اروح لفايل بليس واختار وليكن نفس الصوره بتاعتي، واختار الصوره دي واقول له اوبن. نزلت الصوره كده، ولكن زي ما احنا شايفين طبعا في مساحات بيضاء فوق وتحت، وهي زي ما قلنا لان الصوره بالعرض، هو مش عايز يمطها غير لما انت تقول له اعمل ايه. فلو ضغطت كده كليك يمين فيتنج في الفريم هيبتدي يكبرها لي على قد الدايره بتاعي. طيب افرض انا عندي مجموعه دوائر كتيره ومش عايز كل شويه انزل الصوره وارجع اعمل لها فيتنج، انا عايز اوتوماتيك يحصل الموضوع ده، ان الصوره تنزل بالظبط على قد الفريم بتاعي، سواء الفريم ده مربع او سواء الفريم ده دايره او ايا كان ايه هو الشكل. بيقول لك ارجع كنترول زد بعد ما انت رسمت خلاص الفريم بتاعي، كليك يمين فيتنج، وتعالى عندي في امر اسمه ايه؟ فريم فيتنج اوبشن. هضغط عليه. هنا بيقول لي انت عايز تعمل ايه؟ هاجي اقول له هنا في الفيتنج اعمل لي في الفريم بروبوشنالي اللي احنا قلنا عليها ان هو يكبرها لي نسبه وتناسب على قد الجسم اللي مفتوح او العنصر بتاعي. هقول له كده، واجي اقول له لو سمحت كمان اعمل ايه؟ اوتو فيل. اوتو فيل يعني بقول له اما اجي اكبر واصغر، كبر وصغر الصوره مع الفريم، لان موضوع الفيتنج او امر الفيتنج هو موضوع كله ان هو بيراعي لك النسبه او العلاقه ما بين الفريم وما بين الصوره. فانا هقول له كده دلوقتي اوكي خلاص. تعالى بقى هات الصوره بتاعي، فايل بليس. تعالى بقى نحفظ الاختصارات اكتر، بلاش كل شويه فايل بليس. هضغط على كنترول دي او كوماند دي على طول عشان يفتح لي البانل دي، واجيب الصوره اقول له اوكي. الصوره دلوقتي نزلت ايه؟ بالظبط على قد الفريم، مش مستاهله بقى ان انا اروح تاني واعمل كليك يمين وفيتنج وهكذا. طب افرض ان انا عايز اجيب صوره بعد كده في شكل تاني
بشكل تاني. يعني انا عايز اروح للفيتنج تاني مره واقول له لو سمحت غير لي بقى الموضوع ده. يعني مش كل مره تجيبها لي كده، انا عايز الصوره اللي بعدها تبقى بشكل تاني. فكل ما انزل اي صوره هيجيبها لي بالمنظر ده. فلو عايز امسح الاعدادات بتاع الفيتنج فكليك يمين فيتنج واقول له انا كلير فريم فيتنج اوبشن، يعني امسح لي الاعدادات اللي انا عملتها لك من شويه في الفريم فيتنج اوبشن، بحيث ان انا اما اجيب صوره تانية تيجي معايا باعدادات تانية خالص انا اللي اختارها. طيب تعالوا سريعا نجيب صوره تانية، نشتغل بسرعه كده ونجيب صوره تانية. عايز اوريكم حاجه برضو جميله جدا في التكست. انا هنا هفتح الفريم بتاعي وليكن الصوره دي عايزها تاخد بالظبط على قد الايه الغلاف بتاعي. شفتوا انا لما باجي افتح كده هو بيفتح زي ما قلنا ايه، الصوره جايه له طوليه فهو بيفتحها، اما اجي اكبر بيكبر نسبه وتناسب، مش قادر يوصل للاخر، انا عايزه يوصل لاخر الحز اللي عندي هنا، هو مش راضي يوصل لها. فقلنا اضغط شيفت عشان ابتدي اتحكم بسهوله في المربع ده حسب ما انا عايز مش حسب ما هو عايز. هضغط شيفت خلاص فتحت الفريم، نزلت الصوره بتاعتي. طبعا نزلت هنا في ابيض وهنا في ابيض، ليه؟ لان هو نزلها لي على قد الصوره ملوش علاقه بالفريم. عايز تعمل ايه؟ انا عايز اعمل في الفريم، اضغط كده ابتدى يكبر لي الصوره بالمنظر ده. طيب هنفترض ان انا دي صوره الغلاف بتاعي، وهفترض ان انا عندي كتله نص. ركزوا معايا، معنى كده ان امر الفيتنج ما بيحصلش بس على الصور. انا هفتح كده واكتب مثلا كلمه كات واكبر الفونت بس بتاعي شويه، اجي هنا واخلي مثلا الفونت بتاعي 150 واقول له اوكي، كتب لي كات. اختار فونت تاني وليكن انا عندي فونت اسمه فاكون، الفونت اهو. لو الفونت عجبكم السؤال اللي هيتسأل على طول اسم الفونت ايه، اجيبه منين؟ وقف الفيديو ثواني كبر على الفونت هنا اسمه فاكون، تقدر تبحث عنه وتنزله في النت. فانا عندي الفونت زي ده وخليته هنا لون ابيض او لون وليكن اصفر، خلينا نجرب الاصفر، وجيت حطيت اللون ده هنا كده على الصورة. طب ايه اللي حصل دلوقتي؟ كتلة النص اللي انا فتحتها في الاول اللي هي فيها التكست الكات كبيرة قوي، فهضطر اعمل ايه؟ ونازلة كمان تحت، انا مش قادر انزل تحت لان دي اخر صفحة عندي، فهضطر اعمل ايه؟ هضطر اجي اصغر كده وبعدين اوسع كده لنفسي وابتدي اصغر كده عشان المها، لان مش عايز كل ده، وابتدي ارجع تاني اظبطها. طب الموضوع كده رخم جدا وموضوع مرهق. طب اعمل ايه لو عايز اصغر بالظبط كتلة النص على قد التكست؟ نفس الامر بتاعي، ولكن هنا بصوا الايقونه موجوده تحت اهي او موجوده فوق عفوا صغيره اللي هي في الفريم. هنا ما عنديش كل الايقونات التانية لان هنا هو بيعمل حاجه واحده بس، هيصغر الاطار على قد التكست. او كليك يمين فيتنج، ما عنديش غير الامر واحد مع التكست. في الصور كان مجموعه اوامر، هقول له فيت فريم تو كونتنت، يعني حجم لي الاطار على قد الكونتنت اللي هو المحتوى. المحتوى هنا عندي ايه المره دي؟ المحتوى عندي المره دي تكست. احفظوا الاختصارات ارجوكم، الت كنترول سي، احفظوا الاختصار ده بالذات عشان هيبقى معاك دايما. هضغط كده لقيت ان هو صغر لي كتله النص بالظبط على قد التكست بتاعي. طب انا عندي حاجه تانية، عندي حاجه تانية. ارجع كنترول زد، خليني اطلع بدي كده. بما ان عندي الزياده كلها عندي تحت كده، فبيقول لك اضغط دبل كليك على النقطه البيضه الصغيره هنا دي، شايفها؟ دبل كليك قام جاي مصغر هنا. طب انا عندي زياده برضو الناحيه دي، دبل كليك هنا برضو قام جاي مصغر هنا. حسب ما انت عايز تشتغل، عايز تشتغل دبل كليك كده اشتغل، ولكن طبعا الاسهل والافضل بدل ما تقعد تعمل دبل كليك، عرفنا كليك يمين فيتنج فيت فريم تو كونتنت. خلاص جت كده، يبقى كده انا انتهيت من امر الفيتنج عندي، وهو علاقه الصور بالاطار او علاقه النص بالاطار. اتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس النهارده، انتظروني ان شاء الله في الدرس القادم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.